قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكره عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع عيون وهو في الملجأ وبيهتم بالأطفال دول وبيشرح لهم خطة اللعب عشان يفوزوا، واللي بيكون ضده هو يوهان واللي عاوز فريقه يفوز، وكل واحد بيشجع فريقه وبيلعبوا سوا. وفريق هيون بيجيب جول كمان، ويوهان بيفضل يتجنب انه يصد الكرة اصلا، وهيون بيكون فرحان بشكل كبير وبيخلي زمايله يصوبوا، وده على جسم هيون في كل حتة في جسمه وبيتعبوا كتير، وده اللي يوهان عايزه اساسا. فبيعدي الوقت وبيقرر يروح يشتري طعام لفريقه، وبيسيب هيون قاعد وحيد من غير فريقه وحاسس ان هو اللي خسر. فبنروح ليون اللي بتكون رايحة وبتشوف اهتمام هيون بالاطفال وعايزين يلعب معاهم حاجات مختلفة، وبيكونوا مفكرين في ان هناك عقاب عشان عمل حاجات وحشة، فبينكر ده وبيقرر يبقى يلعب معاهم حاجات مختلفة وبيتبسطوا كتير. وفجأة بيشوف يون هناك، وده هو ما كانش متوقع ان يشوفها اصلا، وعايزة تسأله عن حاجة وبتقول كل حاجة جواها، في انه ما قالهاش عن ليه هو اللي يوهان هو اللي كاتب التلاقيات الوحشة دي، واللي هو بيتقرب منها على طول كده وبتقول انه معجب بها ولا لا. ولما بتشوف انها قالت كده بترتبك اكتر وبتقول له السؤال تاني، وبتفكر في انه مش معجب بيها، بس بيصدمها بيعرفه في انه معجب بيها فعلا، وما كانش هيقول انه عمل كده، بس في الحقيقة حبها اساسا. وده بيصدمها وبتقول ان دي حاجة غريبة عشان اخيرا اللي بتكتبه اتحقق قدامها، ومش عارف ايه اللي يحصل بينهم، واللي بتقول ان قصته ما تخلص على هنا وبتمشي على طول، وعشان كده بيروح وراها وبيفكرها بالقصة اللي بتكون اتنين بيكرهوا بعض وقف حب بعض في النهاية، وعايزة تديله فرصة عشان يحبوا بعض، بس بتكون شايف ان حياتها مش هتيجي بنهاية سعيدة. وبتيجي ماشية بتشوف يو هناك وبيستغرب انهم مع بعض وبيفكروا ان يعرف حاجة بقى وكده، وبيكون مرتبك، بس يوم بياخدها بيمشي معاه على طول، ويوهان بيصرخ على طول، والاطفال بيروحوا عليه عشان ياخد منهم الطعام وهو مصدوم كده، فبيكونوا ماشيين سوا ومش عايز يوصلها وينزلها هنا علشان يتروح لوحدها، وبتكون متضايقة منه وشايفة في ان اللي حصل ده بسببه، وان يو اكتشف انها اللي بتكتب القصص دي بسببه، وبيقرر يوصلها لبيت سون بما انها عايشه معاها، وبتكتب العنوان اللي هي فيه، واللي بتعرفه انها مش هتفضل هناك كتير ومش عارفه انها تعيش معاها من دلوقتي، وهو بيكون مش عارف حاجه اصلا. فبنروح لاوكلي بتجاه الفون واللي بيرن من كندا، وهو شغال مع سون وبيكلمها عن ابوها وانها ما كانتش بتتكلم عنه خالص، وكمان امها اللي هو سمع عنها، وعشان كده بتعرفه في انها مش عايزه تتكلم عليه وان ما يقولش اي حاجه عليه من تاني، وبتضيع الكلام وبيقوم يجهزوا الاوضه دي، بس ان يوم بيوصل يون وبتكون حزينه وبتشكره على توصيلها، ولما بتنزل بيقرر يروح وراها وعايز انهم حتى يكونوا صحاب علشان يفضل قريب منها، وشايف ان ده اكيد هيكون مؤلم ليه عشان هو يستاهل شخص يهتم بيه ويكون جنبه بما انه كويس فعلا، وعايزه تعمل ده بما ان عندها خبره بقى وكده، وعشان كده بتقفل معاه الكلام وبتودعه وبتخليها حزينه على طول وبتدخل، وده وهي حزينه وبيفكروا في اللي حصل ده، وفجاه جيون غم بترن عليه وبتعرفوا حاجه بتصدمه بشكل كبير. فهنا بيكون اوك بيساعد سون وبيروح يقرب منها، ومن الواضح انه عاوز يبوسها، بس هنا يوم بيخبط على يون وعاوز يقابل اوك ومتضايق جدا، وبالفعل بيدخل وسط ما بيكون هيبوسوا بعض هما الاتنين، وبيقول ان اسمه اوكبوك وده يبقى اخوه، وسون بتشوف ده بتتصدم علشان هو يعتبر اخوه واللي من ملاك الشركه اللي شغاله فيها اصلا، واللي خلفه خارج اطار الزواج الشرعي، وبيكون عاوز يجاوب عليه ان هو مين، واللي اوك بيقول ان كيم اوك اللي من غير اب، ويوم بيتضايق اكتر علشان هو فعلا ابن سر البوك وازاي هو مش عارف، وبيغلط فيه كتير علشان هو ازاي عاوز يحل محله، واللي اوك بيقول انهم شغلوه، وبيكون هنا عاوز يسيب الشركه وبيخلي سون تسيب الشركه برضه، وبيطردها وبيمشي وبيبص ليون وبيكون متضايق جدا، فبتروح وراه بيعرفها في انه يبين قدامها في انه شرير، وبيمشي وبيسيبها متضايقه كتير، فاوك بيكون مش عايزها تطرد ويعمل اللي المفروض يحصل، وبتكون شايفه في انهم عشان يخرجوا من اللي بيحصل ده في انه يستولى على كل بالتعليم ويطرد هيون، واللي بيروح جري لابو بوك وعاوز يعرف ايه اللي حصل، وجانغ بتهدده بالنبات بتاعه ده، واللي بيكون تافه جدا ورغبته في انه عمل كده عشان يخليه كويس، وده اللي جانغ بترفضه وانه يتقطع كل حاجه هو بيحبها، وبتروح تقرب عليه وهي متضايقه جدا. فبنروح لسون اللي بتفتكر كلام اوك وبتشوف كل اللي حصل، وانهم كانوا بيدافعوا عن اوك وشايف انه من عيله غنيه وان اللي حصل ده صدفه اساسا، وهو بيجي وبيعرفها في انهم لسه معرفوش عيله امه، وخايف لحد يعرف وبيتاسف ليها على انه سبب فوضى في حياتها كده، وعشان كده بتروح تخليه يرتاح على السرير ده، وبتمثل في انها تخدمه بما انه من عيله غنيه بس بتهزر معاه، وبتعرفه ان يبص الحاجات اللي جواه وان قلبها حزين عليه
علشان هو اتجبر ينضم لكولبي، وكانت خايفة ومفكرة في ان هو اللي عمل كده، بس ده كان غصب عنه وعايزاه يعرفها بكل حاجة حاسس بيها، واللي كان حزين انه قابل ابوه علشان ما كانش عاوز يتقابل معاه خالص ويكون شخص كويس، وان الناس التانية مش بيستغلوه خالص عشان من وقت ولادته هو مش عارف يتحكم في اي حاجة. هو كان عاوز يكون مفيد لها على الاقل، مش انها تعاني بسببه، وعايزاه يبكي وهي تواسيه، وبيعمل ده وبتقرر في انها تبوسه وبتطمنه علشان هي شريكته حاليا وبلاش يخبوا حاجة عن بعض، وعشان كده بيوافق وبيقرر انه يبوسها وبيعمل نفسه انه لسه خايف، وعشان كده بتعرفه في انهم بلاش يخافوا طول ما هما مع بعض، وبتروح تسيبه وبتمشي وهي حزينة، في حين ان بيروح يشوف صورته مع امها وبيكون حزين. فتشي بتيجي وبتشوف اللي حصل وبتقول انها حاسه انها تطرد، بس هي مش هتعمل ده زي ما يون قال لها، خصوصا انها تحارب على وظيفتها دي، وبتعرفها في انها بتتعاطف مع اوك، وتشي بتشوف انها معجبه بيه عشان هي بتكره في انها تخسر خالص، وبتكون مشتاقه هيون وامه اصلا، وبتروح تصبر نفسها. فيوم بتكون قاعده حزينه وبتفتكر كلام هيون ليها، وتشي بتيجي وبتفكر في انها زعلانه على اللي بيحصل لسون، بس بتهون عليها وبتيجي عشان يشربوا، بيقع منها دفتر متابعه الحمل، وبتشوف انها حامل بس ما تعرفش من مين فيهم، ومش عايزه تعرف سون باللي حصل ده، وبتروح تفكر معاها تعمل ايه، ويوم بتعرفها في انها كويسه بس لازم تحسب كويس اللي هيحصل علشان حياتهم باينه اهو بسبب اهلهم الوحشين وبيهونوا على بعض. فبيعدي اليوم مع اوكو سون وهما رايحين العمل وبيحضروا طلب استقالة عشان مش عاوز يدمر حياتها وعملها، فبيوصلوا وبتكون اتطردت من العمل واوكو توقف وهو جاي يتوظف منصبه من جديد، وبتكون مش مصدقه ده اصلا، وبتشوف انه مصر على طردها، وهو بيجي واوك بيوقفه وهو متضايق جدا من ده، وبيقرر يكلمه وبيقرر يقول له ان هو وسون اتطلقوا خلاص والكل مصدوم بشكل كبير، وبيتخيلوا اللي حصل وان ما عادش ليه علاقه بيهم، وبيروح يقدم استقالته، وبيفكر في ان يون مش مصدقه رغم انه عايش لوحده وعاوز يشيل الخاتم ده، فبيفتكر كلامه مع عمه واللي قرر يبعت اوك بره كوريا رغم ان يون رافض ده بما انه مع زوجته، وبيقدر ان يمشي وبلاش يرجع تاني ابدا. فبنروح لبارك اللي عاوز يتكلم عن طلاق سون واوك، وهو جاي بيروح لسون وهي متضايقه من هيون اساسا وبتتكلم معاه، وبتنكر انها كانت في جواز مزيف وبتمشيها على طول وهي متضايقه، فبيروح يتكلم مع جانغ وبتفكر في ان ممكن يكون ليه علاقه بتخفيض رتبه سون، واللي بينكر ده طبعا. فتشا بتروح تعرف يونغ انها حامل في الاسبوع الخامس، وبتكون متضايقه علشان تجربه الاداء قربت وخايفه الحمل ياثر عليها، وعشان كده بيطمنها بما انها حامل وبتتضايق عليها طبعا. فأوك بيفتكر كلام هيون إن عاوزه يمشي من كوريا لما يدمر حياته وحياة أمه، وفجأة سون بتجيله وبتخليه يفرح وبتحاول تنفخ في قاعات زي الأطفال معاه، فبتكلمه على اللي حصل وإنها تبقى تتعين حاجة تانية وتنتقم ليه، وإنه كان مفكر طلاقه ما يحل كل حاجة، وبتعرفوا ان جاي كان هيعرف امر جواز المزيف ده. فبنروح ليه اللي بيكون بيعرف حاجات من لين واللي بتواجهه انه كان علاقه مع سون من زمان، وبتفكر في ان طلاقها هو السبب فيه وبتصدمه بشكل كبير. فبنروح لسون اللي بتجيب الطعام وبتتكلم مع يون، ولما بتمشي بيجي لها فون بيخليها مرعوبه، فسون بتكون مسافره وبتشوف ان اوك راح معاها وبيكون هيروح معاه عشان يفرحوا سوا، وبتفكر في ان مش بيقعد لوحده مع يون عشان في حاجه، واللي هي بتكون بتمضي عقد شقه عشان تنتقل ليها، وبترتبك لما يو بيكون عاوز يكلمها. فبنروح لسون اللي بتوصل للست دي وعايزاها تقفل المكان ومش عارفه ازاي، وهي شغاله مع كولبي لمده 30 سنه، وبيصعب على سون الست دي جدا. فيوم بتقابل يو وبيكونوا مش مرتاحين مع بعض بسبب التعليقات اللي كتبها، وبيشكرها انها بتشوف اسم بطلها كويس على عكسه، وبتاسف لها اللي حصل وهي بتسامحه وبتفرح. فاوك بيكون على البحر وبيفتكر كلام هيون ليه انه يعتبر اخوه، وبيشوف سون وشايف انها مبسوطه وبيقرر يقضي معاها الوقت على البحر، وبيفرحها اكتر هما بياكلوا وبيروحوا يلفوا المدينه دي وبيصوروا بعض كمان وبيتفسحوا في كل مكان سوا، وبيبسط انها فرحانه وهي معاه كده. فبتكون بتفكر في امها اللي بعد وفاه ابوها مشت من معاها، وبعد 5 سنين جالها خرف وبتلوم نفسها علشان كان ممكن ده ما يحصلش لو كانت معاها، واللي كان بيحصل لها وهي وحيده. فبيعدي الوقت وبتقرر تكون معاه وبيفرحوا اكتر، في حين ان يون بتكون بتصور النجوم وبتفتكر كل حاجه حصلت لها مع يون وكلام يو عنه انه حزين، وبتيجي ماشيه بتشوف ابوها عند بيتها وبيرن عليها وبتتراقب. فسون واوك بيكونوا مروحين والشرطه بيعرفها ان تشينغ ابو يون خرج من السجن، واللي بتكون خايفه وبتقرر تجري وبتشوف شخص حضنها وبيشيلوه بسرعه، بس بيتصدموا ان ده هو هيون وكلهم بيتصدموا جدا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.